بتكلم معاكم في الشوفة الشرعية. أدري إنه قدام أهاليكم تسموها شوفة شرعية. أدري، كلنا نعرف. لكن خلينا نتكلم عن الشوفة الشرعية الحقيقية. ليش تكذبوا في الشوفة الشرعية؟ وجهك معدوم، وجهك معدوم، ما في داعي نكذب على بعض في الوجه. ليش الميك اب كثير؟ ليش تحطوا صلصال في وجهكم؟ هذا كله اللي يسووه غشش، تحطوا كونتور. ايش كونتور؟ انا دخلت بشوف تعريف الكونتور. كونتور هذا انه خش ما افطس تحط لاين يصير واقف. ايش الغش هذا اللي نحن فيه؟ تحطوا كل شيء في وجهكم، وجه يكبر يصير تقول احلام داخل عليه. هلمت مو وجه، قناع اللي تلبسوه. والله قول لها بتصور معك سيلفي، تقول لك طب دقيقه. حطوا كل شيء في وجهكم، كونتور منتور فيلر ميلر بوتكس موتكس باكن باودر ويبن كريم، ايش هو؟ رموش، البسوا رموش. يا الله يا هو. بعدين عندهم ميك اب ووتر بروف، ضد المويه. ايش ساعه سايكو انتوا ولا ايش؟ ايش وجهكم هذا؟ كيف تشيلوا الميك اب من وجهكم بالتينر؟ والله عشان تغسل وجهها جيب لها برميل عبيه زيت وغطسها. اقول لك زي الافلام الامريكيه لما بيعذبوا بني ادم، طلع لك وجهك. لا لسه باقي روج، باقي روج. ها كيف اذا عاد؟ لا تنام، لا تنام بالمكياج. يوه تصحى من النوم مهرج، المكياج ما تغير شيء. اللهم الرمش طايح دام علك كذا، وهذا واقف وتقول لك ليه ما يفطر معك؟ يفطر معك ليه؟ يروح يفطر في القريات مع العيال يفطر. استغفر الله العظيم. اصلا يخشوا عندهم عشان وجههم كبير لازم يتوازنوا، لان وجههم يطيح والله. تقول عجوزه داخلت لك، والله ماخذك العصير وكذا داخلت لك زي العجايز. هذا وجه، والله وجه كذا. وتروح تجلس، الله تجلس كذا قدام اللي حيشوفه. قال لك انه حيشوفه. يقول لك تسوي نفسها مكسوفة الطول في الأرض، ولا وجهه يدرمح على الأرض. الله يسوي لك ترفعه. ومسكين الضعيف يحس بأنه هي ما نامت مستنية تشوف وجهه. أخوي تشوف وجهها كيف؟ هذه وجهها ثقيل. بعدين مين قال لك إنك أنت تهمها في شيء؟ حاجتين، سيارتك ايش هي؟ وراتبك كم هو؟ وسيارتك لا تعمل نفسك، اخواتها هم اللي يعرفوا. يدخل يطلعوا فوق في غرفه يقفلوا اللمبه ويطلعوا لك هنا الشباك. ما هو مرسيدس، ما هو مرسيدس، خذي خذي خذي. لا حد يجي يقول لكم انتم رجال انه الزواج قال لك بالحب ما ادري. والله اللي يقول له تعال خش بجيبي. فلوسك يا حبيبي. وانتوا رجال تضحكوا سايقين انتوا، وحتى انتوا تلبسوا ميك اب. الشماغ ايه هو ميك اب؟ شفت ثلاث ارباعكم صلع لابسين شماغ، وقال لك مشخصين من الشين ومطلع لك شعر، قال لك انه عنده شعر. انت اصلع تفك انت الشماغ. احمد بدير جالس مع احترامي يعني لاحمد بدير، لكن ويحلف لك بالله انه مو اصلع يا راجل. يقول لك شوف عندي شعر هنا، هذا معناته انه جبهتك تبدا من هنا. اذا انت جبهتك تبدا من هنا، انت لما تغسل وجهك في الصباح كانك ترمي اوت.